يقع من الله بمكان قبل أن يقع في الأرض فزيدوا بها نفسا. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يضحي بكبشين وكان ينحرهما بعد صلاة العيد كما في الصحيحين. وليعلم أن هذه الفضائل تتحصل إذا كانت الأضحية للإخلاص وصدق النية وأشار إليه قول الله تعالى تبارك وتعالى لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، مع أن العمل كلها لا تقبل بدون الإخلاص وصدق النية لأن الإخلاص روح العمل. قال عليه الصلاة والسلام إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى. الحديث للأضحية فضائل